ما ماشي كل شيء. يو جايز جيسبر كو سافا شحال هادي ما درت معاكم اون فيديو صافي دو موا كو جي بوستي مون لاست فلوغ باسكو لي دو موا كان عندي فريمون عرفتي فيهم بزاف ديال المهم بزاف ديال الايفنت بزاف ديال الراش بزاف ديال مي بروبليمز ان بو دو ديبرسيون ان بو دو ابس ان بو دو داونز اي صافي كنت بحال لي كنعجز اشاك فوا كنعجز نفيلمي اي حاجه بورتون جو سور زعما كاين لي زاكتيفيتي ولكن كنقول صافي خصني باش ندير فلوغ خصني ديجا نكون بلاني فيه نعرف كيسكو جو فيلمي كيسكو جو ميتخ المهم زعما كومون جو اورغانيزي لا فيديو اي جافي با لا تيت ا سا دونك دابا جو بونس كو جوري ان بو بلوس لا تيت ا سا يلاه رجعت من المغرب جي باسي بريسك ان موا او ماروك سيتي فريمون تخي تيل جون افي بوزون بور مو ريبوزي بور مو ريسيرسي Ça fait de la I'm back home. J'ai passé la matinée à faire du ménage comme je l'ai écrit. D'ailleurs, je vais faire un petit changement dans mes vlogs. Je vais essayer de faire plus de writing, bien sûr du talking, mais j'ai bien envie de faire un peu comme ça et un peu bjouge avec des subtitles in English. Donc voilà, aujourd'hui je suis à la maison. Je suis des chiens que j'ai de spécial. Je pense même pas que je vais sortir. Peut-être celle les chiens. Si je fais quelque chose, je vais vous le mettre juste après. Si je fais rien. نشوف غدا شنو غندير مي نورمالمون اجوردي جو فيدي مي فاليز واخا درت الميناج باقا لي واحد لافاليز ما خويتهاش يلاه خويت غير الماكله اللي جبت اي ارونجي ان تي بو سكي ريست ارونجي سورتير فير دي بتيت كورس مي ماك ما عرفتش شكون يلاه جايين الدار كتكون خاويه دونك فوق اشتي دي تروك ا مترو فريكو فوق اشتي ميم تو سكي ماشينا لافي بودز ديالها ديال لافيسيل المهم دونك جو بلان دو كورس افير دونك هادشي اللي غندير دونك خليكم معايا